وحياة اختي رفيقي انتو العوض. كيفكم؟ شوف شوف. عبود نعسان؟ والله مو نعسان. ممكن تغني مع حدا مو مشهور؟ اكيد بغني مع حدا مو مشهور، كل يوم نغني انا وباشا. حفلة بمصاري ولا ايش؟ لا على روح امه. قول اسمي. اسمه HO 44. شو قول باسمك؟ بتحسها مركب كيمياء. انا شو قول باسمك؟ انت هربان انك شي كتاب كيمياء مثلا؟ HO 44 شو هاد؟ طيب، مركب فيزياء؟ فيزياء ما دخلها صح؟ كيمياء. كيمياء. حاطين الفلتر، شو حاطه؟ شو قصدك؟ شو قصدك؟ وحياة امي لشيل الفلتر. شو فرق يعني؟ سمرني شوي، هي عيوني. ها. نظف لي بشرتي كمان. شو فرق؟ ما فرق، هذا انا. امي انا شايفك داخلي لحالي بدي اتجوز. هي مو حياة، هي مو حياة. عايش على الجاهز والمكدوس، مو اصول على فكرة. كرشك هاي اخوي، احكي عن كرشك، ما يجيب سيرة كرشي. أنا من سنة نحفان 60 كيلو، ما ضل كرش، ما ضل شيء، حيختفي. خزان حزان. لسه عيونك فيه رمية حزن. هلا عم بعمل تاتو هون رضاك يا امي، وبدي اعمل هون تحياتي لمن دمر حياتي، وبدي اعمل على كتفي هون خزان حزان. شبك حبي؟ سيد سوزوكي شي؟ تابع يا غزال، هاجي يمين تيجي شمال، كده كده هوب، كده كده هوب هوب، كده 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 هوب. انا بحبك لانت لا، انا بعزك لانت لا، الله يسامحك يلي ببالي. حد حي ويلي. هي صح ولا وإذنها أكبر من وشها، بس الداخلة أنثى رقيقة وجميلة جدا. هي القصة قصة الروح. يا الله يا الله مغباها، يا الله مغباها. نظرات نظرات فارغة ما فيها أي معنى. والله هذا منظر كلب بيتربى. ليش انت آسف آسف والله آسف. عم تستنجد فيك على فكرة. شغلت الرجاج. يا الله شو غبية. وليه؟ عن جد من الشام، وانا يعني اسمي الشامي بس انا حلبي بصراحة. بنطحك. حكيني حكيني، حط عينك بعيني، معلش صارحني اخي، بدك انطحك. اسمي الشامي، ومو انه بحكي شامي، كالخ باب الحارة بال live وبتسألني اذا من الشام. اخوي.